الحوا وكنحس بالحريق، كنموت، ما نعستش. هانتوما شوفوا. الحاجة الاولى اللي غادي نجاوب عليها، قال لك لما حيد الصدر حيد غير الشعر على ود الباب. احيانا الدبانه حرام مصارنها حلال. صوفيا طالوني صيفط شي نوفل قال لهم خش عيطوا لي صوفيا طالوني، صيفط شي sac، شافت شي كسوه، شي manteau، كلشي كيقول لبال غادي يعطي حوايجو والخواتاتو. جاكي النويتي لابس داك ال complet وداك السريويل النويتي، تعرفوا هذا واحد اش كنقول ليه كيغني الشعبي عندنا في اسفي، لسه اسفي. هو يلبس شي جين شي لعيبة يبان beau gosse صراحة. اش داروا لي في التعاليق؟ تيقتيه كيفاش تاب، علاش تاب وعلاش ما تابش، ويالله تاب وكيفاش توبه النصوحه وعلاش، واش حيد واش. المهم اغلبية عرفوا علاش غادي نهضر دابا. هو قال لكم ما تبقاوش تقولوا لي صوفيا طالوني. انا حطيت لكم الفيديو البارح باش تشوفوا الهضرة شنو قال وشنو تمنى وكيفاش المفاجاة اللي دار. ولكن اخوتي راه هكا ديال التعاليق لا في الانستغرام ولا في غا هو يا خيتي لا مزينات. خلاتها واحد صاحبتي دارين حنان قالت لي مضيع مرا، اللهم اني متزوج، مضيع مرا وزين. شوف شكون واضحين. تا قبله كان زين، قبله يعني فاش كان راجل، فاش كان قبل ما يتبدل ويدير، فهمتي، ويدير داك الشيء، كان زوين معضل. وتا فاش قاد نفخ نفات قاد الحجبان وداك الشيء زيان. عرفتي راجل كيحمق والله العظيم. شوف كنهضروا على الزين، زين الفعيل جا زوين و beau gosse. ايوا دوك التعاليق علاش تيقتي؟ بغى يدير فيلم، بغى يدير buzz، علاش كيفاش؟ تي ديك حفصة اللي في التيك توك كتقلبي عليها الصقعه، كتقلبي عليه. واش تيقتي الهويديان؟ تقول لي اش كتبات ليه؟ كنشوفوا الافلام من اجل ال buzz وما عرفت داكشي. سكوته فمي زعما ما قادراش تهضر. لا دوينات، لا عدوي ولكن انا ما كتدخلي السوق راسك. المهم انا البارح حطيت هذاك الفيديو ما كنتش غادي نهضر في هذا الموضوع، حيتاش انا ما عنديش الحق نعطي راي، ماشي راي. اغلبية كاتبين des posts كيقول لك ما رايكم، هل توافقون، ما هو هذا القرار، علاش كي جاكم هذا القرار. ما عندناش الحق نهضروا في واحد القرار بغاة الانسان. انا عندي الحق وانت عندك الحق نعطي رايي. كيف جاني هذا الشيء بواحد الطريقة اللي ما ندخلش شي حاجة بينه وبين مولاه من الاخر. وثانيا مادام هو مبين وجهه في السوشيال ميديا ودار هذا القرار بينه وبين السوشيال ميديا، يعني ماشي بينه وبين سيدي ربي، يعني بقاو خبي وهذا، انا غنعطي رايي ولكن ما عنديش الحق ندخل في ديك علاش تاب، كيفاش تاب، هل ستقبل ام لا ستقبل وكيف، ونعطي رايي في شي حاجة بينه وبين سيدي ربي. هو السيد ما قالش انا تبت الى الله، انا تبت الى الله مناش، من الفعل، من الشذوذ الجنسي اللي عنده اللي هو حرام. هو قال انا غيرت من نفسي وبينه وبين مولاه، الله يجعله حتى داك الشيء يتوب منه توبه نصوحة، الله يهديه. اغلبية الناس ما تنساوش انا اكبر منتقده ليه، واكبر وحده واكثر وحده كنتقدو ما عجبنيش من ايام كورونا. كنت كنوض كنبقى نعطيه الراس في الفيديوهات كنهضر من حقي، مادام خرجتي السوشيال ميديا، مادام شفت اللايفات اللي كانوا كيخرجوا كيطلعوا اولاد وكيقول لي انت فيك اللعيبة وفيك داك الشيء، تيولي اللي ما فيش كتولي فيه، واللي ما عندوش داك الاحساس تيولي حاسو ومقتنع به نفسه. شحال من ولاد تغيروا في جدود ولاو شادين جنسيين، ولاو بزاف ديال الامور بسبب اللايفات ديال صوفيا طالوني سابقا. صوفيا طالوني دابا راه ولا نوفل، كنتمناو هاد نوفل يولي نوفل بصح. انا كنت اكثر وحده كنتقدو، ما كانش عاجبني الحال. هو كان الطريق ديال فتح بها بيبان في السوشيال ميديا ديال ان نماكي وندير كرارس وثلاجات وداك الشيء ونخرج بهم عادي. هو الاول اللي بدا في الطريق تهضر في السوشيال ميديا، mais داكشي راه كان زمان زمان، وكان بنادم مخبي وتيستر وخايف بزاف من البشر، ما خايفش من الله وخايف من البشر. يعني الطريق اللي في السوشيال ميديا اللي بحال حلات داكشي ولا عادي، نلبس العيالات، ندير داكشي، نربي داكشي، نقاد هذا، نخرج الماكي، نحيد حجباني. يعني من الناس اللي كانوا هما اللي حلوا الطريق في السوشيال ميديا باش ان هاد النماذج يبانوا عادي. كنت كنعطيه الراس. دابا هو شوف ربي رغم انه فيه داكشي وكيخالف شرع الله ومخالف الدين، وتا واحد فينا ما حنا parfait، وتا واحد فينا ما حنا كامل، وتا واحد فينا ما هو النفس المطمئنه، تا واحد فينا ما 100% ما كيدير حتى ذنب، ما داير والو، ما داير اللي ما دار الكبائر ديال الصغائر، اللي ما داير الكبيرة ديال الصغيرة، باش نكونوا واضحين. هو عطاه الله رزق. شوف سيدي ربي من تيعطيك واحد الرزق تيحلك البيبان ومفرجها عليك وبخير، صحيحتك بخير، وهذا يعني كاع داكشي اللي كطلبو في الدنيا كاين، الصحة وفلوس وبخير وداكشي، واخا ما كاملش. عرف بان اما غيخليك طالع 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 ويعطيها لك مقاده سيدي ربي، اما تيعطيك باش يجربك فين غتوصل. دابا هو عنده المال، عنده صحته بخير، جا واحد الوقت دار مفاجاة. الناس اللي كيقولوا راه دارها باش انه يدير الاشهار ال clinique ديالو، هو ما محتاج، ولا عيط كاع les influenceurs و les influenceuses، عيط على الناس الصحافة وداك الشيء، داير جايين عنده باش نكونوا واضحين. تيخدم على الاشهارات وكيخدم على راسو باش يشهر راسو ويشهر داك الشيء ديالو، ياك. المهم السيد حيد هذوك العيبات، راه نخلي لكم الفيديو هنا غادي تشوفوا الناس اللي قالوا راه ما حيدهمش، حيدهم. هو اللي مقرر مع نفسه انه غادي يصلح الامور اللي غيرها، اللي خلقوا بها سيدي ربي، هو اللي غادي، هو ما قالش، غنعاود ما قالش انا تبت الى الله، يعني حنا ما غنعلموش شنو غادي يدير، شنو غادي يفعل، واش باقي فيه هذاك الشذوذ، واش باقي غادي يمارس مع الراجل، واش يعني بزاف ديال الامور هو ما ذكرش بينه وبين الله. هو غير داكشي اللي هو غيره في الاول ورجع راسو، خلى داكشي اللي خلقوا به سيدي ربي صافي. ولم يذكر التوبة، انا تبت الى الله. شنو هي تبت الى الله؟ راه تبت الى الله يعني ما عمرني غنمارس الرذيلة، غادي نحلل هذوك الفليسات اللي عندي، غادي نصدق، غندير اعمال الخير، غادي نصلي، غادي نصوم، غادي نفعل، غادي نترك، غيكون واحد التوبة نصوحة. عمرني ما غنرجع انني نمارس الرذيلة، عمرني ما غنرجع انني غادي نلاقي هذا مع هذا. يعني شي امور اللي كان هو تيقول، هو كيقولها بنفسه، كيقول انا ما كنتش كنشرفكم، انا ما كنتش كندير. واش كتظنوا بانه كان عايش واحد الكواليس من مع راسو بخير بسلام؟ مستحيل. هادشي الانسان شنو هو تيقول انا غدا غادي نموت، كيفاش غادي يغسلوني، كيفاش غيجي واحد يغسلني وانا عندي، كيفاش يجي واحد يغسلني وانا مثلا داير عكار، داير الكحل، داير بزاف ديال الامور، كيفاش انا غادي نمشي نلاقي الله؟ هذه اكبر مصيبة. وانا درت الرذيلة، محدي باقي في الحياة نتوب. راه الله يسمح لينا حتى حنا كاملين، راه كلشي تنخطئوا، كلنا كنخطئوا، يا الكبائر يا شي حاجة صغيرة، الله يسمح لينا، خطا. غير هو ما عندناش الحق نقولوا ليه ايوا حتى دابا راه ما كتوبوا ما تخلوا ليه توب. وتا دابا ودرتي وفعلتي وتركتي ودرتي، داكشي داروا وفعلوا وتركوا. حنا عطانا ربي حقر كنخممو فيه، راه c'est vrai الانسان تيأثر فيك، ولكن عطاك الله يأثر فيه بديك اللحظة اللي انا كنتفرج فيك ومخرج عينيا وكنشوف فيك، ها هاني تاثرت واحد شويه، عندي عقل. هذا العقل كما كيقول لي نوضي نعسي فيقي شربي سيري قراي فهمي ديري، غيقول لي راجعي نفسك، داكشي راه ما غيفيدك بوالو، يعني ما غنوضش نتاثر به وندير داكشي. ولكن كاين القاطع اللي ها بحال فمو يدير داكشي اللي كيشوف، كيقول لك مؤثرين. من الاخير هو لا بغى يدير buzz منو لراسو، منو اللي خالقو. بالعكس تنظن انه غادي يفقد الثقة في بزاف ديال الناس اللي عيطوا ليه، اللي باركوا ليه، اللي كانوا مخاصمين معاه تصالحوا معاه، اللي بكاو معاه، اللي قالوا برافو كي ولا. بالعكس دابا الناس خاصها تشجعو وتشجع كاع شي واحد، بحال واحد الكماله بانت ليا خارجه، بان ليا ولا بانت ليا ما عرفتش كيفاش غنسميه، جايبه شفتي كما العادة دائما ماكي ومقاد، وانا عرفتي انا كيبغوا الرجال والرجال تيبغيوني، وانا ما غنحمل ما غنفعل ما غنلصق فيه شي motif ما غادي ندير. ما فهمتش انا كيفاش هادشي تيدوز عادي في الصحافة وفي الجرائد، وكيفاش هادشي كيدوز في القنوات، كيفاش هادشي هذا كيفاش ما يتعتقلش. قدوة سيئه، شي حاجة حرمها الله شرعا، ياك القانون بالشرع، كيفاش علاش هذا ما يتعتقلش؟ هاد الكماره اللي خارج بالمكياج وهادشي علاش ما يتعتقلش؟ علاش هادشي ما ينقرضش؟ ما يبقاوش يخرجوا هاد الاشباه، الرجال ولا الذكور ولا الزمر ولا الويل الكحل، علاش ما ينقرضوش؟ راه هادي هي اكبر واسوأ قدوة كتعطى لوليداتنا. راه واحد الغريزة كتكون مدفونة لداخل، واحد l'envie وغريزه كتكون لداخل كتحييها ليه بمجرد انه يشوف هذاك داير المكياج وداك الشيء يقول حتى انا نجرب ندير المكياج. طفل وينوض يدير عكر، راه شحال شفنا من واحد دابا تبدل كينوض يقول حتى انا غنبغي الرجال ما غنبغيش العيالات. الله يسر، الشيطان والغريزه وداك الشيء كيحيي فيه شي حوايج اللي هو كبر مع راجل مع مراة مع راجل، سالينا هذه هي طبيعة الحياة. ولكن مع هذا الزبل اللي كنشوفو وهذا الوسخ اللي تنشوفو اللي خاص يطبق عليهم قانون. اي واحد خرجتي بكمارتك، هذاك اللي خرج بكمارته تحرك نيابة، انا ما غنمشيش ندير شكاية به وهذا وهذا وهذا. كاين اللي خصو يدار خدمته، النيابة العامة يتدخل يتعتقل، لازم المك تربى من الاخير.